ومع اني ما عملتش فتة العيد السنة دي، تعالوا هعمل لكم فتة صعيدي بس على ابوها. النهاردة هنعمل حبة فتة بس من اللي بيحبوهم قلبكم. صلوا على النبي حبايبي، وحدوا الله، حطوا اللايك والاشتراك، وهقول لكم على الفتة بالخلطات المفيدة. انا كنت جايبة كيلو ونص من اللحمة الرقبة، سلقتها طبعا سلقة اللحمة كلنا عارفينها. سلقت اللحمة وهاخد الشوربة بتاعتها. كنت مفلفلة حبة الرز الأبيض. بعمل التسبيكة ايه؟ بجيب العيش الناشف زي كده، بروح مبخة ايه، بخة بسيطة من الشوربة. انا كنت عاملة التسبيكة اللي بتتحط من فوق خالص بالثوم والطماطم بس. وطبعا البهارات هي الفلفل الاسمر والجوز الطيب والحبهان ورق اللورو، ده كله حطاه في خلطة الصلصة. الرز الابيض زي ما انتوا شايفين، خلطات بسيطة وسهلة. حبيت بس ان انا لازم احط القناة بتاعتي، الفتة برضو بتاعتي، عشان انا ما نزلتهاش خالص السنة دي معاكم، ما نزلتهاش على القناة. فانا الصراحة برضو حبيت انزلها عشان كل اصحابي وحبايبي نزلوا الفتة في اول العيد، وانا نزلتها لكم في اخر العيد. لايك والاشتراك يا غاليين ما تنسوش، ونصلي على النبي ونوحد الله، دي اهم حاجة. طبعا انا حطيت العيش زي ما انتوا شايفين، وحطيت طبقة عيش وطبقة رز زي ما انتوا برضو شايفين، ورشيت رشة بسيطة من الشوربة. اصلا كيس يعني الفتة مش عايزة اي بهارات ياما ولا الحاجة دي، حاجة بسيطة وسهلة. وانا حبيت بس اعرضها معاكم كده عشان توحشتوني، واحط فيديو حلو كده وخفيف على القناة بتاعتي. الصلصة زي ما انتوا شايفينها حمرا وخفيفة وجميلة. دي حاطه فيها ايه يا ام هنا؟ فص من التوم، يعني ضرس توم دقاه ومحمراه بحته سمنه، وضربه شفشف طماطم وحطها عليها، والبهارات زي ما انا قلت لكم بس. وكنت زودتها شويه شوربه وغلت غليه حلوه كده. عايزين الشوربه بتاعتنا تبقى خفيفه، الصلصه بتاعتنا خفيفه. وحطيت كده، واللحمه طلعتها من الشوربه برضو. دي لحمه من الرقبه، بتبقى جميله وبتبقى دسمه. الشوربه بتاعتها بتبقى دسمه وحلوه. لحمه الرقبه بتاعت العجل بتبقى جميله بصراحه، بتبقى مسكره كده واللحمه بتاعتها دايبه. بص الشوربه بتاعتها ما شاء الله، الله اكبر. عز ما انا حاطه لها مستكه وحبهان وجوز الطيب وورق لورو، كل ده حطاه في الشوربه، يعني الشوربه غنيه. وطبعا حبة مخلل كده مظبطين محبشين. ودي كان غدانا النهاردة، حبيت أعرضه معاكم، يبقى فيديو حلو كده وخفيف وجميل كده زي أم هنا. تنسوش اللايك والاشتراك يا حبايب قلبي، واسيبكم في رعاية الله وحفظه، ومع ألف سلامة.